السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة ان شاء الله. النهارده هيبقى اول درس في سلسلة تعلم اللغة الانجليزية للمبتدئين، والدرس النهارده بعنوان الالفابيتس او الحروف الابجدية في اللغة الانجليزية، فتابع. اللغة الانجليزية بقى مكونة من كام حرف؟ مكونة من 26 حرف، تمام؟ معايا 21 حرف منهم اسمهم الحروف الساكنة، وخمس حروف اسمهم الحروف المتحركة. طبعا دلوقتي انت عندك فضول تعرف الحروف الساكنة هم عبارة عن ايه والحروف المتحركة عبارة عن ايه. كويس، بس هو ده مش موضوع حلقتنا. موضوع حلقتنا ان احنا نعرف ننطق كل الحروف، وهديك مثال على كل حرف بحيث ان هو يثبت نطق الحرف ده في دماغك، تمام؟ ده موضوع الحلقة الرئيسي. ولكن انا اقول لك برضو باختصار كده الحروف المتحركة عبارة عن ايه. عبارة عن حرف ال A وحرف ال E وال I وال O وال U، تمام؟ دول الحروف المتحركة. بقية الحروف كلها اسمها الحروف الساكنة. نبدأ بقى بحلقتنا النهاردة اللي هو ازاي انطق الحروف، وهديك مثال على كل حرف وايه بحيث ان هو يثبت في دماغك. كويس، نبدأ بقى معايا النهاردة. بقول ايه؟ بقول ان اللغة الانجليزية او اي حرف في اللغة الانجليزية مكون من شكلين، حاجة اسمها capital letter او حرف كبير، او lower case letter اللي هو حرف صغير احنا بنقول عليه small letter، تمام؟ كويس. في كل الحالات انا بستخدم ال lower case letters او ال small letters في الكتابة بتاعتي، ولكن في بعض الحالات انا بستخدم الكابيتال letters. فان شاء الله دي هتبقى في حلقة تانية برضو امتى بستخدم الكابيتال وامتى بستخدم اللور كيس ليترز او السمول ليترز. ولكن حلقتي النهاردة برضو هرجع واقول لك ان انا عايز انطق واديك امثلة. ان شاء الله النهاردة بقى هنطق لك الحروف كلها في نفس واحد، بعد كده نبدأ نفصل حرف حرف كده وايه ونحط عليه مثال بحيث ان هو يوضح نطقه اكتر، تمام؟ نبدأ بالاول كده A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. دي كل الحروف في نفس واحد. طب أول حرف A زي apple A P P L E. اللي بعده B زي boy B O Y. C car C A R. D زي dog D O G. E زي I E Y E. F زي finger F I N G E R. اللي بعده G زي green G R E E N. بعده H زي hotel وليس hotel H O T E L. اللي بعده I زي island. الاس هنا silent يعني تكتب ولا تنطق، حرف يكتب ولا ينطق. I S L A N D island. اللي بعده J زي jam
J A M. اللي بعده K K زي kite kite K I T E. L اللي بعده L L. بص L اسمها dark L، تلاقي فيها L مش تقول L، لا L تمام. L زي line L I O N. اللي بعده M زي moment moment M O M E N T. N زي no N O. O زي old O L D. بعده P زي pen P E N. بعده Q زي queen Q U E E N. اللي بعده R زي red R E D. اللي بعده S زي seven S E V E N. اللي بعده T زي time T I M E. اللي بعده U زي use U S E. اللي بعده V زي van V A N. اللي بعده W زي white W H I T E. اللي بعده X زي X-ray X R A Y. اللي بعده Y زي yellow Y E L O W. اخر حاجه في الانجليزيه الامريكيه بتنطق Z، وفي الانجليزيه البريطانيه بتنطق Z. تمام. فانت لو هنتكلم امريكي تبقى Z، خلينا في Z امريكي، تبقى اخر حاجه Z زي zoo Z O O. دي كانت الحروف كلها يا جماعه، احنا ممكن ناخدها في نفس واحد بقى تاني كده من الاول على السريع. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. تمام. دي كل الحروف يا جماعه. اتمنى يا رب يكون الفيديو ده عجبكم، والجماعه المبتدئين بقى كده يدعمونا ويرفعوا من روحنا المعدنيه كده، بحيث ان احنا نكمل السلسله دي ان شاء الله، نفكوا باكبر كم من المعلومات، بحيث ان انت تتنقل وتبقى ان شاء الله اللغه الانجليزيه بتاعتك تبقى قويه جدا. كان معاكم اخوكم احمد الداس. يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو عجبكم يا جماعه ما تنسوش بقى السبسكرايب ولايك والشير الجميل. تمام. وان شاء الله اشوفكم في فيديوهات قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.